صديقاتي الجميلات التوأم كاندي، ممكن بليز أن تغني لي غنية جميلة لو سمحتي؟ أنا اللي لبسك تاجك، وأنا اللي جاي يشيل تاج. صعب تملكني أو تملك بلحظة طيش وجداني، أبد ما عدت زي أول مالك قلبي ولك. خلاص يعني كفو. إن صوتك جميل كفو. جدا. أحسنت يا كاندي، كفو. جميل جدا. سوف أعطيك قبلة صغيرة. سلام الله عليكم من قناة ابن غزة. موضوعنا اليوم يتحدث عن رد فعل الناس على معلق سبيس تون، قناة شباب المستقبل. السلام عليكم شباب بنات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. معكم غزة ورجعت لكم بفيديو جديد وحلقة جديدة من ببجي موبايل. بهذا الفيديو جماعة الخير رح نشوف صديقنا وحبيبنا المهرج مقلد قناة سبيستون. طبعا اليوم رح يورينا اشي حلو كتير. تمام. رح نفوت مع سكواد عشوائي من العام ونشوف ردة فعل الناس على صوت معلق قناة سبيستون. جاهز يا مهرج؟ نعم، إني مستعد بأي وقت يا صديقي. يلا يا كبير، خلينا نفوت على العام ونبعت. لنذهب. يلا ارسل دعوات. أيها السوري، السلام الله عليك، كيف حالك؟ تمام الحمد لله، كيف حالك؟ صديقي، نحن ناس جائعون جدا، لقد أتينا من مسافة بعيدة. ابن غزة يريد بعض الدجاج، إذا سمحت أن تعطيه، إنه جائع جدا. والله ما في غير مجدرة يا صاحبي. تاكل مجدرة؟ أكل مقدرة دجاجنا حبيبي. هذا ما بك هكذا. أنت من اليمن متعود على الدجاج حبيبي. تعال طعميك مجدرة يا زلمة. كده مع فتح البصل آخر الليل بتكيف. خلنا جميل تعطيك ما بدك متعود على الدجاج. فيك يا زلمة متعود على الدجاج؟ سانديون، ما دعني أقرأ الاسم هذا مرة أخرى. ساندوينا، فتاة جميلة، انظر إلى مخالبها كالقطة. نعم ساندوين، افتح المايك وتحدثي معنا قليلا. هيا افتح المايك، ما بك هكذا؟ كما تعلمين إن العار لا يموت أبدا. إنها كيكة طازجة، دعينا نأكل منك قليلا. أنا وابن غزة جائعون جدا. هيا يا كيكة تحدثي. إنهم فتيات من كوكب زمرد، فتيات القوة. على اسمه علي باع الطليب ب400 ناقص 100. علي يا أهلا بك أيها اليمني. كم علفي؟ علي بابا. ابن غزة، والله ابن غزة. نعم إنه ابن غزة. ابن غزة، هلا اقبل الدعوة الله عليك. أعطيه بعض الدجاجة، هيا إنه صديقك. ابو غزة، نعم إنه يوتيوب مشهور جدا، قريب في الأسواق على قناة MBC أكشن. السلام الله عليكم من قناة هل تعلم. لقد دخلت هذا اليوم مع فتاتين سعوديتين جميلتين. لا بصير طقم كمان يعني. إنها الكاندي، الحلويات الطعيمة. ما شاء الله. كيف حالك صديقي ابن غزة؟ مشتاق لك جدا. والله تمام. الله قاعد ثاني سالفتكم. كاندي، أرأيت هذه الفتاة الجميلة؟ إني أظن ولدي 1000 إحساس إنها تستطيع الغناء. شوفوا كأنه توأم. إنهم التوأم المختلفين. اي كيف بالله. جميل جدا، هناك سمراء وهناك بيضاء كأوريال. صديقاتي الجميلات التوأم كاندي، ممكن بليز أن تغني لي غنية جميلة لو سمحتي؟
إيش اسمك يا إيه مهرج؟ شو نغني لك؟ إن اسمي نزار. نعم. شكرا. يلا غني أي غني أغنية لها. يلا تحبيها. شو غني لك؟ من صوتي شوي والله مسكة. أقسم بآية الله إنه صوت جميل جدا. طيب شو غني؟ غني أي أغنية تستطيع الغناء فيها، إني متحمس جدا. نحن منتظرين كما تعلمين يا كاندي. لا ما هي الدقات لازم انت عارف والله قبل ما الواحد إيه. يغني بتكون في دقات دوف دوف. ما أدري إيش أغني والله ما أدري صوتي بعد. هل تستطيع بالغناء يا ليالي إن الحب حالي؟ هي إني متحمس جدا والله. والله نهاية أغنيتك يا ليالي. حبيت إنكم شايلين الردة. هي أريد سماع أغنية واحدة إذا استطعت. يلا أوكي. شكرا. أنا اللي لبسك تاجك وأنا اللي جاي يشيل تاج. صعب تملكني أو تملك بلحظة طيش وجداني. أبد ما عدت زي أول مالك قلبي ولك. خلاص يعني إن كفو صوتك جميل كفو جدا. أحسنت يا كاندي. كفو. جميل جدا. سوف أعطيك قبلة صغيرة. وانا اريد دجاج وهذه يا هي. مهرجي، يا مهرجي اريد دجاج فلس. سوف أعطيها بعض الدجاج. لقد قامت بإبداع جميل. والله تستحق. ناي. وأنت أيضا أيها التوأم المختلف الآخر. تستحق. إيش فيني؟ كاتب عندي هاي. تستحق كمان دراجة. يلا والثانية هل تستطيع الغناء أنت أيضا؟ نعم. تستحق إنك كمان خجولة. سيارة. إن بعت لها سيارة. نعم. أعطيها سائرة. لقد قامت بواجب كبير. لا بس بدنا كاندي الثانية أكيد صوت أحلى منها. نو يا جايز كاندي ما في أحد يغطي عليها. إلا يا جاي صوتها مرة حلو بس ما تغني. إني أعلم هذا بعينيها. هيا يا كاندي لا تكوني خجولة. أرأيت صديقتك إنها شجاعة. أمر اليساري. هي بليزة. سمعونا صوتكم أنتم. إن هذا صوتي أعطاني الله سبحانه وتعالى. غني لها يا مهرج. يا ليالي ويا ليالي قال إن الحب حالي لا أمزح ذي لا قالي. تغني خلاص. رأيتي لا أستطيع بالغناء بهذا الصوت فقط. وأنت يا بن غزة؟ أنا لا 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 لا. من شان خاطري أغنية واحدة فقط. بليز لا أستطيع. لا أستطيع. هيا لا تشربني فسوف أبكي. لا تبكين أيها الفتاة الصغيرة. والله سوف أبكي. سوف أعطيك بعض الجعالة وبعض اللاليباب. لا أريد الجعالة. سوف أعطيك من بقالة جدتي. لا أريد حلوى وكعكة من البيت. لا الحلوى سوف تدعك كبيرة جدا. لا نريد هذا الشيء. هيا غني. إني متحمس جدا أنا وصديقي ابن غزة. بليز لا تحرجني بليز. بليز أنا لا أحرجك. بليز. أنا أستطيع أن أقوم بتشجيعك للغناء. أرأيت أنا لا أحرج منك. أتحدث بهذا الصوت الذي أعطاني الله سبحانه وتعالى. بسيط. لحظة. شو اسمه صوت ثاني؟ ارفع صوتك. هيا إنه متحمس جدا. وأنا أيضا بليز.
لا تسترخي دقيقة واحدة. ما في أحشرك مرة. لحظة سوف أسألك سؤالا. تفضلي. ما اسمك؟ إن اسمي المهرج. هل أنت حولاء؟ ولا غير المهرج، اسمك؟ نزار. اسمك الحقيقي؟ نزار يا فتاة. نزار. اسم جميل. شكرا لك يا ديما. ممكن أن تغني أنت؟ صديقتي تخجل كثيرا. لا أستطيع الغناء. هيا إنك تقولي لها هيا غني وأنت لا تغني. ما هذا الهراء؟ خليها تغني. لا أي غني أية غنية. ما رأيك أن تغني اللغة اليمنية؟ يا ليالي. إن الحب حالي. هيا أريد سماع هذه الأغنية. ما رأيك أن تسمعنا صوتك أنت؟ إني لا أستطيع الغناء، إن صوتي ثقيل جدا. بليز. لقد قمت بالغناء، سوف أغني لك غنوة جميلة. يلا. يا ليالي إن الحب حالي والصبر في ضيق حالي. أرأيت لقد قمت بالغناء وأنت أيضا. هيا. لا، أنت تقوم بالشعر ليس الغناء. الشعر دعيني. يا ليت أن أكون شاعرا. لك يا دماء سيفي ورمحي، ولك كل قصائد الجميلة الذي يكتبها على حيطان العرب. شكرا لكم متابعين قناة ابن غزة. لا تنسون اللايك والاشتراك والكومنت. شكرا لكم. شكرا لكم بنات شباب. ان شاء الله يا رب ينال عجبكم هذا المقطع حبايب قلبي. اتمنى منكم يا جماعه الخير اذا عجبكم هذا المقطع واذا عجبكم سبيستون بنفسه تشتركوا في قناتي وتفعلوا زر التنبيهات اذا اول مره تشاهد هذا المقطع. وبرضه لا تنسوا قناه المهرج والوصف، قناه ابن اليمن. اتمنى منكم يا جيش ابن غزه تشتركوا في قناته وتفعلوا زر التنبيهات عشان يصلكم كل شيء جديد من قناته. وبرضه تشتركوا في قناتي وتفعلوا زر التنبيهات عشان يصلكم كل شيء جديد في قناتي بنزله. وشكرا لك يا مهرج على الاستضافة الحلوة هاي. شكرا لك يا ابن غزة. وشكرا لمتابعينك. حبيبي يسعد قلبك يا رب. أراكم بعد قليل بالحلقة القادمة إن شاء الله. يسعد قلبك. وكان هذا نهاية الفيديو يا جماعة الخير والسلام عليكم.